شفتوا يا اخواتي، احنا دلوقتي انتوا بتقولوا على العيش ده بتاعكم بالتاوي، احنا بنعمله اسمه عيش ناشف. بنعمله ازاي؟ بنحط 8 كيلو ذره مطحون، ونحط عليهم 12 كيلو دقيق استراد. ماشي يا حبايبي، المهم 12 على 8. 12 على 8. لو 12 على عايزين 8. عندكم غله حبوب تحطوا 12 كيلو دقيق منها تطحنوها. 12 حبوب. هيحط لك حبوب. اهو والله بتطحنوه. ما تقولي دي عندكم غله تغسلوها وتنشروها وتطحنوها. انتوا عارفين طبعا ان احنا كلنا فلاحين فبنعمل كده. ده بالنسبه ايه؟ للعيار. للعيار. حطينا بقى الميه وعجناه كويس جدا، وبعد ما عملناه عجناه كويس جدا. بعد العجين عملنا بعد العجين كده. العرسه اهيت، والاخت اختي حبيبتي عماله تخبز فيها اهو. شفتم بتخبز ازاي وانا بقرص لها ازاي، وبيطلع عندنا عيش اهون فبنسميه عيش ناشف. اما انتم بتقولوا عليه عيش بالتاوي، وما بيفرقش يعني دوت عن كل بتاع. بلد وكل على حسب ما بلد بيسميه. على حسب ما بتسميه تسميتها. عندنا احنا اسمه العيش الناشف. عندنا عيش ناشف. في الشرقية، وفي ناس في بلاد تانية في أماكن تانية بيسموه عيش البتاو. العيش البتاو، العيش الناشف. أما ده اسمه العيش الناشف. العجينة بتاعته عبارة عن إيه؟ عبارة عن دقيق ذرة ودقيق تاني اللي هو دقيق القمح اللي هي العلامة الأولى، يا إما دقيق من بره بتشتريه على حسب ما بتجيبي. وبنخلطه بس بميه وخميره وملح بس، مفيش اكتر من كده. تمام. وطبعا بيتقرص، لازم يتقرص كده علشان يتفرد ويبقى العيش يضحك زي ما انتم شايفين كده. وشايفين الست اللي بتقرص ربطه وسطها بالحزام عشان لا ما ينفعش ما يوجعهاش. اما ام تامر حاطه الفوطه تحت بطها عشان الولعه. انت يا ولاد بتبوظ الفيديو. انت ولاد انت ولاد مش نافعه. اللهم اجعله خير. طب والله حاطه القماش عشان الصبح. ماشي، الله يعينها ويقويها. ادعوا لهم كل الناس اللي قاعده قدام الفرن، تدعوا لهم دعوه حلوه، ربنا يعينهم ويقوموا على حالهم ويصلح حالهم ويعين كل من كان على رزقه. اللهم امين يا رب. اضحك انت وليه اصلا بوظت الفيديو. الضحكه بتاعتك بوظتها. خلوا بالكم يا اخواتي. وما بيتقرص بيتحط على المطرحه الصغيره وبيترقي رقتين، نص رقه كده، مش رقه كامله على المطرحه الصغيره، وبعد كده بننقله على المطرحه الكبيره. ايوه شفتوا يا اخواتي، اعملوا بقى جربوه. فان شاء الله اللي ما تعرفش تعمله هتتعلموا. مش هتعرف تعمله تبعت لنا على العيش الناشف عندنا محدش يعرف يعمله لوحده. لازم واحده تقرص وواحده تخبز وواحده تمسح العيش، ولازم يتفرط كده علشان ينشف. ولو في اي حته طريه بتسيبيه شويه وبعد كده بتلميه. ما ينفعش تسيبيه زياده عن اللازم علشان ما يقززش. يعني ايه يقزز؟ يعني اللقمه تنشف قوي كده ما تبقاش طعمها حلو في الاكل. لا عشان ما تعفنش يا حبايبي. عشان ما تعفنش. لا بتبقى طعمها جميل ولانها عامله زي السميد، لاننا احنا مكلفينه. يبقى جميل عشان احنا مكلفينه وموضبينه وعاملينه كفايه اللي احنا عاملينه على ايدنا. اما الناس التانية بقى الناس اللي بتعمله بقى بالمكنه بنفس الخلط وكل حاجه، بس العجينه بتاعته بتبقى ايه؟ يابسه. ايوه يا حبيبتي، زي عجينه الفطير كده. ايوه يا حبيبتي. وبالنشابات برضه بيعملوه. بس يا حبايب قلبي بيقرصوه بالدقيق وبيعملوه. انتوا بتصوري برضه؟ والله. طيب اللي بتقولي بسمع برضه. ماشي يا حبيبتي. اما الناس التانية اللي بتعمله بالمكنه يا حبايب قلبي او بالنشابه، فلازم يكون العجين جامد علشان يتفرد معاهم ما يعمل. اما ده لين، لازم يكون لين كده يا حبايب عشان يتقرص كده عشان تشوفوني. فانا عماله اعجن والدتي كده يا حبايب قلبي. واللي عاوز يعمل يتصل بالتليفون دون الرقم ده، واحنا نعمل الرقم ده. وخالتك ام تامر نجيبها من الفجر، وابو تامر يقول لي خرجت لك، وعارف اسمعني يروح يجيبها. يعني التليفون تاني؟ قول والله. قال لي خرجت لك. وعم اسماعيل راح جابها بالعجله. العجله وراك خدها يا لا شفت ابو حليم حافظ ولما كان بيقول لها شفت القمر. اللهم اجعله خير يا رب، اللهم اجعله خير. بس خلاص بقى استحلتيه واعملي ايه بقى. والرجاله واقفه بك عامله بتسكت. انت وليه؟ والله ما انا ماشي حالك. كنت ناسيه الموضوع ده. يا بنت
اقفل يا بنت الكلب ايه؟ اقفلي يا بنت اقفل يا بنت الكلب. وبصي روحي بقى انا كده اقول لهم شفتوا الصبر. شفتوا الوليه؟ ولازم يتخبز يا جماعه بقش وجله وخشب. ما هو العرسه دي ما لان معروفه. يا جماعه العرسه دي بالذات ما تنفعش تشتغل بغاز، لان في ناس كتير جربوا الغاز ما نفعش. عملوا ماسوره من ورا. اه قلت لك عملوا ماسوره. واشتغلت على طول. البنت بتجربي الغاز بس ما بيبقاش حلو زي دي. اما يا حبايب قلبي في ناس بتعمله في الفرن البوتاجاز. طبعا عارفين الفرن الآلي بيبقاش حلو زي دون، لان ده بياخد سواء كامل وله نظام السوا ونظام حلو غير البوتاجاز. واشكركم على حسن السماع. على حسن سماعكم. انت اللي بتلخبطيني والله انا بقى اشكركم، انت تقولي على حسن استماعكم. استماعكم. مركزه معاكي وانت مش عارفه